فيصل. واه هشام. ارواح ارواح ديروا لهم فيديو صاحبي. تاج فيديو تاج. ارواح ارواح خطاتك. راني جاي قال في الركبة. راك جاي؟ تا راني. هيا ارواح خوف خوف. هيا صح راني جاي. راهم نركب في الركبة يتحاموا ونجي. يتحاموا. قول والله. اه والله ارواح. راني خوف. j'arrive. هيا صح. السلام عليكم. باش وصلتني. غادي نقول لك حاجة. شجاعة عييتي هشام خويا. عييتي راك جاي من ايرجو غير هضر شكاين صفي بوخفيف. المهم نهضر على هضر. الشعب، نهضر على الشعب صاحبي. انا تاني خويا انا بين جينا نهضروا والله sujet اليوم. السلام عليكم. المهم هذا ال sujet اليوم spécial على شعبنا، الشعب اللي ولا يعيي ويبغي اللعب ما يبغيش التعب. والله العظيم c'est vrai قسما بالله اللي قالها ما غلطش يا هشام. أيه. دروك حاجة اللي باغي نقولوها، حاجة اللي باغي نقولوها ما غليهاش في قلبي بين نطلقها هي l'essentiel. حتى واحد ما راه يدير لنا في جامبو. جيبنا. شي جامبو. حتى واحد ما راه يدير لنا في جيبنا، حتى واحد ما كنتش تخلصونا. دروك راكم تحاسبوا فينا، علاه ما يحاسبوا فينا يا ما كنتش تخلصونا. انا حاجة اللي تخلعني كي دير فيديو فيصل انت واه. درت فيديو، درت فيديو. واه. انت كي درت فيديو درته فيديو بان لك. فيديو واه. مكتوب انت فيديو. واه. بلا ما تكتب فيديو. واه. باين بلي فيديو. واه. يروح يكتب لك الشكله شراك باغي دروك est-ce que شرا باغي دير له. هاودي هذا بروحه هادو راه مانيش عارف راه عنده problème مع الشكيل كنت contre الشكيل بصح عشان الشكيل راه sans pitié ما قديتلاش هذا الشكيل اللي قلنا جمعية تاع شكيل هشام باغي دروك نشوف كاع في جمعية تاع الكاميرا شكيل. نهضر والله العظيم. ها والله تاع شراه شكيل الله دروك. يهديكم خوتي. خوتنا والله العظيم. الشيطان اللي عنده حاجة شابه ماذا به يديرها. انا دروك درت اللي عليا، انا خطرات نبغي نضحك مع صاحبي. واو. سالوني فيسبوك باطل دايرين دخله باطل. نيشان. ما راناش نخلصوا. ما ليقلكش la licence ولا تكون زايد في 88 باش دير فيديو. باش تقدر دير فيديو. اي واحد ينجم يدير. دير فيديو، تنجم دير وجهك، تنجم ما ديرش وجهك، تنجم تخزن. نيشان. تنجم اللي بغيت ديرها ديرها، ربي يسهل. حنا اللي قد يدير فيديو خير من تاعنا ولا خير من تاع خالد كوافير ولا خير من تاع ليلى حمو ولا خير من تاع اللي راهم يديروا les clashs، ماذا به يتفضل ويجي يدير فيديو، ما كاش مشكل. حنا ماذا بينا تبينو نشوفوا الناس niveau علينا والناس خير منا، ما تقعدش غير تهضر وتكثروا علينا الحس. لا فيصل دروك. واه. انا درت فيديو. واه. انا درت فيديو ما عجبهاش، بصح بنادم كي ما يعجبهاش تكون عنده حاجة تعجب. خويا. راك فاهمني، عنده حاجة تعجب على الفيديو تاعنا يديرها. نيشان ديرها خويا. بين نتفرجك بين نشوف انت شا دير مالك الوجه هكا صاد مالبورو. هشام والله. غير شو والله شكرا. خوتنا عيبكم عيب ولا شكله. شكلها معليش فوتوها لي. دوك يحسب وجهك كبير هشام، ما توسوس الشعب. اسمعونا سمعونا. لا هذا اللي راه سمعونا. هذا لا شك في روحه يحسب خويا. واه، المهم. يحسب غير عد. المهم عيبكم الا شتونا جينا طيحنا ولا قلنا كلام شي شباب. انا الحمد لله هذه اللي نفرح بها. انا des fois ما نقولكمش بلي راني juste juste، بصح حاجة اللي نفتخر بها هي انا ما نخسرش وما نطيحش وما نقولش كلام شي شباب قدامنا. انا محترم كاع الناس هذه ما تبقى الله يسهل حتى واحد ما يسالني فيها. واه ولا تشكل شيء. ما نشكلش. واني واه، جاي دبر نضحك راسك. ولا ما نضحكش ماشي ولا الله بالسيف. يسهل. والفيديو ما راش مكتوب بالسيف، ماشي ما بالسيف تتفرج الفيديو تاعي باش تبقى تهود والله تحت. العظيم. وماذا بيك ما تتفرجش ما تدخلش. انا هذا اللي ما راه نضحكش. يكتب لي بين نجي نبكي لك بالرد لا ديك. هذا اللي راه يكتب فيديو فيصل، اللي راه يكتب لك الفيد ولا الشكله ولا تكون تحوس عليه بالك فيديو عجبه ما يكتبلكش فيديو عجبني، ما يكتبلكش. هشام ما يكتبلكش فيديو عجبني. باين سقسي. واه. دروك تاع 20 فيديو هشام، 20 فيديو دايرة نتايا شباب كاع، نهار اللي دير واحد يجي يقلع لك فيه تما هذا شرا يحوس غير ال négatif، تما راه يحوسك تي وانت طيح. سعدان. وانت دير حاجة ماشي عقلية مليحة. سعدان، عقلية ايا صاي سعدان، تما سعدان. تبغي مليح ماشي شفت مليحة. سعدان، شفت سعدان. أيا صاي. سعدان équipe nationale طموحات تعب شتا كي داروا عليه. انا نهضروا صح تعب عليها، لا بغى عاونوه معليش. حنا سعدان كان غضبها في ذاك الوقت، النهار اللي ما ولش تلعب غاية كاع داروا عليه، تحسب شتا؟ هو راه يلعب وراه يلعب شتا؟ بول، هو راه شتا؟ يتريبلي، هو واه. راه يدير passe، هو راه يتحي. ما يدعموش ما يدعموش أنا هشام، الشيطان، يدوروا خوتي. عليك بالخوف، الشعب ما يعقش على الخير. توفيق هذه حياتي هشام، توفيق هذه حياتي دار لهم هذيك تاع ورده، وهو بروحه قال لك انا راني مستعرف و c'est vrai غلطت في هذيك و ça fait pas نديرها، والناس كاع قلعت عليها وكاع هاجوله. بصح نهار اللي راه عند الامام ونهار اللي راه عند العلامة ونهار اللي راه عند هذاك العالم اللي كان يختارع، كاش اللي جا قال له ربي يحفظك ولا تروحوا تجبدوا له غير تاع المغاوده، وصح اللي تجي في الصح ما يقولولاش عليها. خالد شوف نقول لك خالد كوافير، خالد كوافير غادي نقول الله لك يهديهم خالد والله. كوافير خاطر تيدير فيديو شكله هو des fois، بروحه كاتب كاع. شكله. واه. هو بروحه باش تعرف باللي هو بالفيديو واه. شكله هذاك لما دايرة. اللي عايرو. خاطش هو مشكل، على باله بلي راهم يقارعوا فيه باش يجبدوا له فيديو، راهم يقارعوا باش يتفرجوه. دروك هو داير له j'aime انت داير لك j'aime في la page تاعك، يتفرج فيديو يكتب لك شكله ولا يعايرك ولا يطيح لك. واش من فايده كي غادي تطيح لي بالشيبانيه؟ انا غلطت، درت حاجة ماشي شابه، درت حاجه ماشي شابه في فيديو، درت، ماذا بيا تجي تنصحني، تقول لي خويا غلطت، ما ديرش هكا. لا بغا حشمت باش تقولها لي في commentaire، قولها لي في privé. هشام، لا مشي هكا، مشي هاك، ما فيها والو. فهمهم، فهمهم هشام، فهمهم باللي حنايا اللي غادي يجي، هذا اللي راه يجي يقول لي الفيد والله ما غادي يطيح لي moral. انا تعودت نحبس فيديو كاش نهار كون راقد، كي نوض صباح هكا يتبع هذاك النهار، اليوم صاي نحبس les vidéos تماك بالحبس. هو ما نقولش باللي حبس les vidéos. وما نقولش من هذا. ما نديرش فيديو. نساها. ما نديرش فيديو نقول. كي نوض هكا حبست، يا صاي حبست، هذيك هي. Est-ce que غدوه ما تبقى موراه. خلي غير ال sujet. مور الزواج حبس تتزوج، حتى تقول لي مرتي ما تزيدش دير فيديو، ما نزيدش ندير. الله يهديهم. راك مطلق. الله يهديهم. هذه هي. كي داير ابغ بلي خالعني، ماشي دروك شوف غادي كاع يجي كوراجيك، والله غادي كاع يجي كوراجيك، كتب لك زعما bien، ما تبغي ما تكتبهاش، ما تكتبهاش، ربي يسهل عليك. نيشان. بصح دروك انت تتفرجني باش تعايرني، على واش من فايده؟ صح عايرتني، عايرني انا، مشيت تعاير لي شوابين، مشيت تعايرني، مشيت طيح على غادي. دروك انت كي غادي طيح، دير في راسك بلي عندك اختك، غادي ما تحسش تبغي تفرج فيديو تاعي، هي تشوف التطيحه تاعك بلا بغا. انت كتدخل باسم واحد اخر، ما تحشمش على اصلك. هشام، انا des fois حنا شتا كي عقلونا برا، تدخل la mairie ولا تدخل la دايره، كي يعرقلوا لك تقول هذا خدام انا داير هكا، بصح باش توصل ولا كيما هكا حتى فات امه كيما هادو تاع اللي يكتبوا الفيد، حتى فاتوا عليه كيما هادو صاحبي. هادو يطيحوا لهم وراه، يدخل يخدم نيشان في la mairie ولا بوليسي ولا اي واحد يكون يخدم نيشان، بصح الشعب هو اللي يطيح له ال moral، اللي يكرروا له معيشة حتى هو يولي يذكر صاك، فاهمني؟ حنا هذه اللي نتعلموه، اللي نربوا بعضنا بعض، ندعموا بعضنا بعض. غدوه قال هشام شوف يدير، قال الله يحفظك ماذا بك دينا حاجة شابه، بالتي هي احسن، بالتي هي احسن. الرسول صلى الله عليه وسلم هو اللي قالها. الله يهديكم، والله انا حنا الفائدة تاعنا وراه هشام. دروك. حنا فايدتنا. الفائدة تاعي دروك، هذا اللي يتفرج الفيديو تاعي اللي ما يبغينيش، راه ينظر دروك، راه يقول كون نبي نخرج له من l'écran نضربه يموت. بصح هو اللي خلاه يفهم حنا فايدتنا وراي. حنا كي نجي ندير فيديو فايدتنا، حنا فايدتنا وراي. فايدتي راني نجي ندير، انا راني نفاجئ على روحي و même temps essayer نمد message للناس. بغيت تستقبل داك ال message صح، ما بغيتش تستقبل الله يسهل. des fois message يفوت بضحكه، يفوت ب les nerfs، des fois يفوت بغنيه، des fois يفوت، ça dépend كيفوت. والله لا يدو فيصل، فيصل هادو خطرات يدو حاجة بصح ما يستعرفوش. حنا الشعب ما نستعرفش، هادو يسموهم الشعب ما يستعرفوش. يجي خويا يمد لنا شي قد ما عنده. بينا حنة يدك. ما يعرفش. بينا حنة يدك. à part صباعه. انا des fois والله ندخل فيسبوك شي شحال ما درناش فيديو، ندخل فيسبوك راني نحوس هكا، des fois ندخل خالد coiffeur، des fois تلقاني عند عثمان، des fois تلقاني عند طريزو، غير هكا. des fois كون ما لقاش كاش خالد كوافر، ما كان فيديو فيسبوك اللي شكيل شكيل، ما كاش، ما كاش، ما كاش. نتوما كون تحبسوهم ايوا تقعدوا تخلونا كيما بكري، كيما كان الفيسبوك تاع قله، كي كنت تلقاو غير صباح الشكيل، الخنز، الخماج، صوالح غير الشكيل يبارطاجوه. نتوما تبغوا غير الشكيل، غادي نقعدوا حنا contre الشكيل. الله يسهل، هذا ما تبقى، ما غادي يسمعوا حتى واحد. شابه صباح غير هما راه مشيعينها. على بالي بها. ماشي هو يلعبها ما يبغيهاش، يتفرج فيديو تاعو ويزيد يبارطاجيه عنده ويقول ويكتب ويعايرها من الفوق، زعما على عايرتها من partage، تعايرها بلا ما تبارطاجيها. حنا خصنا نفهموكم حاجه. شابه صباح، اقسم بالله العلي العظيم، والله العلي العظيم ما كنت نعرفها، انتوما بسبابكم انتوما وليت نعرفها. نيشان نيشان. بسبابكم. حنا صباح هشام نقول لهم باللي حنا ملي كنا نكلاشو les chanteurs، انا ما كنتش نقول chanteur chanteur حب، c'est vrai نقول له حب صح، انا نيتي بالشعب ما يجي يسمع chanteur. chanteur على بالي بلي ما يحبش الغناء الا يوم القيامه، الا من رحم ربك، غير اللي بغى يهدي ربي. وما هما والله ما يحبسوا. تاك جايزة تقول صباح حبسي تحب صباح تا مريض انت، تدخل اشكارات تاع دراهم par jour. بصح الشعب اللي حنا نهضروا على الشعب كل، حنا انا ما نسمعهاش، هشام ما يسمعهاش، الاخر ما يسمعهاش، تشولا زادت بانت. يا سيدي. قاعدة ترشق على الشيمون بولي، ايا هما والشعب بارطاجي قال لك شا قالت، ترشق عليكم تبغوا تبارطاجيو فيها يتهبلونا. من بعد تجي تعايرني انايا، روح روح، ما غاديش كاع تسمع بك اليوم القيامه. كتقول لها المعيقلي شكون ما يعرفهاش. بدات تروح مالك، بدات تروح على السينما. كي دايرين؟ ندير لك موسيقى، ندير لك موسيقى. لا جايين. بلال على ما يبغوش. يطيحوا ال moral. بلال على شاب بلال على ما يبغوش. اه. شاب بلال على ما يبغوش. علاه؟ خاطش يضرهم، فاهم؟ يغني عليهم، يغني عليهم. ما يبغوش اللي يقول الصح. يغني عليهم. تما اللي يجرحك هذاك هو اللي يمشي مليح. يقول لك بلا clochard. خويا غدوه غدوه ليلة حمو ولا خالد، اروح حولها. تجبد لها الشيبانيه ولا طيح بالاخر ولا كسموا الناس كاع اللي دير الفيديو تعرفوا غير طيحوا. اماتهم. ارواح لها بالعقليه ولا ما تسقمش. في دارهم عايشين كيما شوف. كي تشوف واحد كاتب تطيحه فيصل، عرف باللي في دارهم عايش. عرف بلي موسوس. اي حاجة واحد يقولها من فمه. عندها ازمة نفسيه، ما كنتي تاع امه ولا تاع اختها ولا حاجة كيما هكا. اي حاجه. عندها ازمه، عندها ازمة يديجاجيها عندك. لا لا، ما كان لا ازمة لا والو. اي واحد يقول حاجة في فيسبوك قدام الناس، في دارهم عايش كيما هكا. في دارهم هما الله غالب، بوه يقول له فما خامج روك انا. شامين بالله، اخته تقول لخوه وانتم عايشين. هشام، على ما شفت انا هذا الفيسبوك، زعما اللي ما كانش كاع ما كانش يعرفوه كاع، كيما نقولوا ما كانش يسوى فرنك، ولا دار كراعه في فيسبوك، اللي jamais عاير برا ولا دابز يدابز فيسبوك، راك فاهمني؟ شغل حلبهم حلبهم، راك فاهمني؟ كاين ناس مثقفين cultivés الله يبارك، بصح كاين شي ناس والله لا مخصني هذا الفيسبوك، نقسم لكم بالله. عاود لي. خازن مون، لا هذيك خليهم خليهم في السطر هشام. ايوا المهم كاع والله اللي هشام غادي زعما نقول كيقول هكا dédicace dédicace هشام. والله اللي راهم يديروا les vidéos، خالد كوافير، فلوسن، جماعة العربي. العربي كمال كاع، ما شاء الله، زعما الله يبارك، continuez. ماذا بينا تاني نديروا حاجة مليحة اللي ما يطيحوناش مورا هاد العباد، نكونوا contre الشكيل، حاجة اللي ما تعجبناش نهضروا عليها. ما خاطش غادي يكون ندخل معاهم في المين، حنا تاني غادي نوقع لنا في الشكيل مع هاد الشكيل، خاطش كيما نقول واحد رخيص تعاندات تولي رخيص كيفاه يا هشام؟ واحد قال لي هذه هي، ايفيتوهم وصاي. واحد قال لي les vidéos راه قال لي كلاشي بحال هكا، تسمى راكم تبيعوا السلاح. c'est vrai، تحسب كاش نهار يلمونا ندونا الحبس كاع، رانا نبيعوا في les clashs دروك. السلام عليكم. شنو خرجت هذيك الحاجة هشام؟ هذيك وقيلا appel. اه appel. هيا السلام عليكم. هيا السلام عليكم وسمحوا لنا.